ولذلك إذا أحب العبد شيئا قال الله أحببته يا عبدي سأوليك به. يعني واحد مات عزيز وقاعد زعلان ومعقد الدنيا، يقول له أنت حبيت الحزن شئته؟ قال أنا هبسطك وهخلي الحزن كل ما يقدم أجيب لك حزن جديد، كل ما يقدم أجيب لك حزن جديد. ولذلك يقول للناس سكوا باب الأحزان بمسامير الرضا. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا